والشيطان لغرورا إن عبادي لك عليه وكفى بالبيت ربكم الذي يجلكم في البحر الليل ولكم في الفضل إنه كان لكم رحيما وإذا مسكم الضر في البحر إلي فلما نجاكم إلى البر عرضوا وقال الله سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر والغرام ورزقناهم من الطيبات فضلا على كثير ممن خلقنا تفضيلا. يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في هذه أعمى وهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. ومن كان لا يفتنك عن الذي أوحينا إليك لتفتري عن غيره وأذل تقصد قليلا ولولا تبناك ذلك تترك إليهم شيئا قليلا. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف المال ثم لا تجد لك عليه نصيرا. وإن كادوا ليستفزونك من أجل يخرجوك من نوائد لا يلبثون خلافك إلا قليلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد سنة سبيلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب ادخلني مدخل صدق وقدري مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين الا خسارا. واذا نعمنا على الانسان عرض ونعجا او يشبه ماء غر فلن تستطيع له طلبا واحيط بالسبيل لم يشرك ربي عذاب ولم تكن له فئة ينصرون من دون الله وما كان متصلا هنالك الملائكة الله لكم وخير ثوابا وخير عقبا. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كما ينزل لهم من السماء فاختلط به نبات الارض نبات الارض فأثمرت من تدرون وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة والمال الصالحات خير ربك عند ربك ثوابا وخير عملا وعرضوا على ربك سبلا جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما هذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته دون يوم لكم عدوا بالظالمين بدلا. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما اتخذ المرسلين عضدا. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم واقعوها لم يجدوا عنها مصرفا. ولقد ذرأنا للناس في هذا القرآن لازم من كل مساء وكان الإنسان أكثر جدلا. وما منع
يؤمنوا إذا أمرك واستغفروا ربهم لا تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل حتى تبلغت وأنذروها ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم